لهذا الصديق محمد تفراتين استطاع أنه يجبد من هذا الطابلو واحد الطريقة سهلة. الصديق محمد تفراتين كاع عنده إس5 إس6 استطاع أنه يجبد واحد الطريقة سهلة باش أننا نحفظو هاد الجبل هذا، وهي اللي غادي نقول لكم دابا. لابليكاسيون كتقول ان عندنا واحد لوتيليتي 2x كاري اي ار كتساوي 150 بي دي اكس كتساوي 10 بي دي y كتساوي 20. لا بروميير كيسيون هي كاين لا كومبينيزون اوبتيمال دو سو كونسوماتور. غادي نستعملو كيلكو ميثود تي ام اس سبستيتيسيون لاغرونج ليبر سيتوما. غادي نستعملو حنا تي ام اس، يعني لا تي ام اس دو اكس ا y est égal si l'utilité يعني هي l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y كتساوي بي دو x على البخي ديال y. utilité marginale de x هي la dérivée première ديال لا فونكسيون par rapport à x. هي يعني غادي نشتقو x يعني 2 غادي غترجع لهنا هي 4 x y. utilité marginale de y كتساوي هذه كاملة هي ax يعني x y كتساوي 2x كاري. هادو بجوج كيعطيونا utilité marginale de x على utilité marginale de y كتعطينا 4x y على 2x او كاري، او هادي غادي تعطينا 4x على y. يعني غتمشي الإكس مع الإكس، تمشي هادي مع هادي كتساوي 10 على 20. هادي غادي تعطينا 4 y على 2x كتساوي 1 على 2. 4 و 2 هي 2 y على x كتساوي 1 على 2. إذا x كتساوي 4 y. هاد x كتساوي 4 y غادي هنا لا ماكسيميزاسيون utilité est égale x y sous contrainte 150 est égale 10x plus 20 y. يعني هادي غادي نعوضوها هنا نعوضو بلاص x بون r 150 كتساوي x هي 10 4 y بلس 20 y. هذا إيكيفالون 150 كتساوي 10 في 4 هي 40 40 y زائد 20 y هي 60 y. 150 كتساوي 60 y ألوغ ك y كتساوي y 150 على 60 2.5. y عطاتنا 2.5. دونك x كتساوي 4 في 2.5 يعني 2.5 في 2.5 هي 10. الوغ دابا لا كومبينيزون اوبتيمال هي 2.5 10 وغادي نحسبو ليتيليتي. ليتيليتي تساوي 2 نضربها 2.5 أس 2 نضربها في إكغيك عفوا هنا 10 نضربها في إكغيك 2.5
يعني ليتيليتي كتساوي 100 200 يعني 200 مضروبة في 2.5 تساوي 500. كتساوي 500. هذه هي لا بروميير كيستيون. لا دوزيام كيستيون قالوا لنا انه لو بري دي اكس va diminuer à 5 يعني من 10 ل 5 يعني هبط. calculer la nouvelle combinaison optimale et calculer les effets substitution et effet revenu. غادي نعاودو نفس لي كالكول. هنا البري دي اكس فاري يعني البري دي y كونستون et le revenu كونستون يعني غادي نقلبو على اكس و y غادي نقلبو على l'utilité. كما العادة maximiser l'utilité est égale à x عفوا 2x هنا utilité est égale 2x اس جوج y 2x اس جوج y sous contrainte de 150 est égal 5x plus 20 y. utilité marginale de x كتساوي 4x y. utilité marginale de y كتساوي 2x اس جوج يعني TMS x à y هي utilité marginale de bien x هي 4x y sur utilité marginale de y 2x à la puissance 2 prix de x 5 على prix de y 20. هذه غتمشي 4 مع 2 غتبقى 2 الفوق x مع x يعني غتبقى 2 الفوق y على 2 مشات وجات لإكس يعني غتبقى إكس كتساوي 1 على 4 وهذه كتساوي لنا إكس كتساوي 8 إكغيك. هاد إكس هادي 8 إكغيك غادي نعوضوها في هنا إكس كتساوي 8 إكس غادي نعوض 8 إكغيك غادي نعوضوها هنا دونك 150 إيكال 5 8 إكغيك زائد 20 إكغيك 150 40 إكغيك زائد 20 إكغيك كتساوي 150 60 إكغيك دونك إكغيك إيتيغال 2.5 يعني هنا (2.5) لا كونتيتي دو بيان إكغيك بقات كيما في الحالة الأولى. هذه لا سيتياسيون إنيسيال وهذه لا سيتياسيون فينال غادي نديرو اس ا اس 2 ما تغيراتش لأنه لي فاريابل ديال لا كونتيتي إكغيك يعني البري ديال إكغيك ما تبدلش يعني ما غاتبدلش. دابا غادي نشوفو الإكس إكغيك خرج 2.5 نضربوها دونك إكس x est égal à 8 y équivalent x est égal à 8 2.5 شحال كيساوي 8 فوا 2.5 هي 20. لا كونتيتي ديال x كتساوي 20 اذا غادي نجيو لهنا 20. هادشي علاش قلنا انه ملي كيهبط البري لو كونسوماتور غادي يزيد يشري كثر. ها هي هادي كنشرا هنا ملي كان لو بري 10 شرا 10 دي زونيتي في الاكس ملي ولا 5 ولا شرا 20 يعني دابا غادي نحسبو لوتيليتي. لوتيليتي ايتيغال 2 اكس هي 20 بلس 2 ضربها في 2.5 كتساوي
400 ضربها في 2.5 هي 1000. هذه كتساوي 1000. يعني ليتيليتي ماكسيموم في هاد لوكا هذا هي 1000. مزيان. دابا حسبنا في لوكا انيسيال لا سيتوياسيون انيسيال ملي كان عندنا البري ستابل، ملي تغيرنا البري ولينا حسبنا لا كونتيتي، لقينا بلي لا كونتيتي ديال اكس ولات زادت و لا كونتيتي ديال ايكغيك بقات هي. ولكن دابا الا بغينا نحسبوا لي زيفي ايفي سبستيتيوشن ايفي روفوني، خصنا نستعملوا بواحد لا سيتوياسيون انترميديير اللي غادي تقدر توصلنا ما بين اس 1 و اس 2 لا سيتوياسيون انيسيال ولا سيتوياسيون فينال. شنو كنقولوا اون سوبوزون une situation intermédiaire يعني وسطية S0 dans lequel on a deux points. شنو عندنا؟ prix de x ما غيتبدلش كيساوي 5، prix de y ما غيتبدلش prix de y ما غيتبدلش يعني غيساوي 20. utilité كتساوي 500، يعني غادي ناخذ هاد الاولى هادي هنا تبدل البري يعني غادي نقلبوا على لو روفوني اي اون cherchant le revenu minimum. هادشي اللي عندنا، يعني هاد لا سيتوياسيون انترميديير اس زيرو غادي يكون عندنا بي دي اكس 5 بي دي ايكغيك 20، غادي نقلبوا على اكس و الايكغيك وغادي نقلبوا على الار او ليتيليتي عندنا 500. دونك كنعتبر هذه هنا 2000. هاد لا سيتوياسيون انترميديير يعني غادي نحسبوها وغادي نحسبوها بلاغرانج، يعني عندنا لا مينيميزاسيون ديال ار كتساوي 5x بلس 20y سو واحد لو كونطرانت ديال 2x أس 2y كتساوي 500. لاغرانج عندنا إتيكال 5x زائد 20y بلس لامدا 2x أس 2y موان 500، يعني هذه كتساوي 5x زائد 20y زائد 2x أس 2y لامدا موان دي لامدا موان 500 لامدا. إذن لا كونديسيون دو بروميير اوردر اي بريم دي اكس عندنا 5 بلس 4x y لامدا كتساوي 0، يعني هذه كتعطينا لامدا كتساوي ناقص 5 على 4x y، هذه واحد. بالنسبة لإيكغيك عندنا 20 زائد 20 هنا 2x أس 2 لامدا كتساوي 0، لامدا كتساوي ناقص 20 على 2x أس 2، هذه الثانية. بالنسبة للامدا كتساوي 2x أس 2y ناقص 500 كتساوي 0، هذه 3. دو 1 إي 2 يعني 2
1 et 2 on obtient شنو عندنا ناقص 5 على 4 إكس إكغيك كتساوي ناقص 20 على جوج إكس أس جوج. الناقص والناقص كتمشي، غادي تمشي لنا الناقص مع الناقص، غادي تمشي ل20 مع جوج، غادي تبقى 5 على 4 إكس إكغيك كتساوي 10 على إكس أس جوج. مزيان، هذا فهذا كيساوي هذا فهذا، بمعنى 5 إكس أس جوج تساوي 40 إكس إكغيك، يعني هذه غادي نخرجو منها الإكغيك. إذا إكغيك كتساوي 5 إكس أس جوج على 40 إكس، وهذه شنو كتعطينا؟ إكغيك كتساوي 5 مع 40 يعني غتبقى 8 اللي تحت الواحد الفوق، إكس مع الإكس غادي تبقى إكس الفوق، يعني إكس على 8. هذه غادي نعوضوها هنا يعني غتعطينا هذه غادي نعوضوها هنا، يعني عندنا جوج إكس أس جوج إكغيك هي إكس على 8 ناقص 500 كتساوي 0 إيكيفالون. جوج مع 8 غادي تمشي غتبقى لنا هنا 4، يعني إكس أس 3 على 4 كتساوي 500، وهذه هي إكس أس 3 كتساوي 2000. هذه إيكيفالون إكس 12.6 تقريبا غادي تعطينا 12.6. إذا إكس عطاتنا 12.6، غادي نحسبو دابا الإكغيك. إذا إكغيك كتساوي 12.6 على 8، شحال غادي تعطي؟ 12.6 ثم على 8 1.57 هذه 7، يعني هنا 1.57. ملي لقينا إكس و إكغيك إذا دابا غادي نحسبو الآر. آر كتساوي جوج 12.6 زائد هنا 5 زائد 20 مضروبة في 1.57. دونك R est égal، غادي نشوفو R شحال كتعطي. 5 66 إذا R كتعطي 94.4. 94.4. عندنا دابا لا سيتوياسيون انيسيال، لا سيتوياسيون فينال، عندنا لا سيتوياسيون انترميديير. اذا دابا كيمكن لينا نحسبوا لي زيفي دو سبستيتيوشن، ايفي روفوني اي ايفي توتال. ليفي دو سبستيتيوشن، ليفي روفوني، ليفي توتال كيفاش كنحسبوهم؟ كنديروا هاد الجدول هذا باش كيسهل علينا الحساب. هنا عندنا ليفي دو سبستيتيوشن، ايفي روفوني اي ايفي توتال، يعني لو بيان اكس وهنا لو بيان ايغريك. فوالا هاد ليفي دو سبستيتيوشن هي لا سيتوياسيون انيسيال من لا سيتوياسيون انيسيال لا سيتوياسيون انترميديير.
يعني كنديرو اكس 0 موان اكس 1 اكس 0 موان اكس 1 عطاتنا زائد 2.6. وبالنسبه لإيكغيك إيكغيك 0 موان إيكغيك 1 هي ناقص 0.63. هادي شنو كتعني؟ هو انه لابيس ديال لو بري ديال اكس، يعني ملي هاد الثمن ديال اكس، يعني لو كونسوماتور ملي كيهبط الثمن يعني كيزيد يشري كميه كبيره من داك المنتوج اللي هبط فيه الثمن. يعني هنا زاد 2.6 يونيتي، بالعكس على عكس انه سبستيتي يعني شونجاها ب 0.93، يعني زاد 2.6 في لا كونتيتي دو بيان اكس ونقص 0.93 في لو بيان إيكغيك، لأن لو بيان إيكغيك البري ديالو بقى كونستون، أما هذا راه نقص يعني غيشري كمية أكثر. لي في روفوني بمعنى مشينا من لا سيتياسيون انترميديير لا سيتياسيون فينال. لا سيتياسيون انترميديير عندنا لو روفوني 94، لا سيتياسيون فينال عندنا لو روفوني 150. بمعنى انه لو روفوني هنا تزاد، يعني ملي كيتزاد لو روفوني قلنا لا كونتيتي ديال اكس كتزاد ولا كونتيتي ديال إيكغيك كتزاد، داكشي اللي عطانا هنا. يعني اكس 2 موان اكس 0 هي لي 7.4، او إيكغيك 2 موان إيكغيك 0 هي لي 1.97 عطاتنا 0.93. يعني ملي تزاد لنا لو روفوني من 94.4 ل 150، لو كونسوماتور غادي يزيد لا كونتيتي ديال اكس وغيزيد لا كونتيتي ديال إيكغيك. ديال اكس غيزيدها ب 0.7 يونيتي اللي غتزيدها ب 0.93. افي توتال هي من لا سيتياسيون انيسيال لا سيتياسيون فينال، يعني عندنا اكس 2 موان 10 هي 10. و قلنا لي في توتال هي لي في سبستيتيسيون زائد لي في روفوني، هي هادي 2.6 زائد 7.4 هي 10 هي. هنا عندنا اكس 0 إيكغيك 0 إيكغيك 0 إيكغيك 0 إيكغيك 2 موان إيكغيك 1 إيكغيك 2 موان إيكغيك 1 عطاتنا 0. و إفي سبستيتيسيون زائد إفي روفوني 0.93. اكيد ان هاد الحسابات هادو غادي يدوكم اكس 0 اكس 1 اكس 2 اكس 0 اكس 2. لهذا الصديق محمد تفراتين استطاع انه يجبد من هاد الطابلو واحد الطريقه سهله. الصديق محمد تفراتين العام عنده اس 5 اس 6 استطاع انه يجبد واحد الطريقه سهله باش اننا ناخذ هاد الجدول هذا، وهي اللي غادي نقول لكم دابا. عندنا هنا 0 هاهي هذا 0 1 كنقولوا ان افي سبستيتيسيون بلس افي روفوني كيعطينا افي توتال، يعني هنا زائد. عندنا هنا جوج عندنا هنا 0 ها 0 كتساوي شحال هادي 1 زائد 20 كتساوي 21 جوج 1. دونك افي سبستيتيسيون هو الاول 1، افي روفوني جوج هي 20 هو الثاني هنا 20، 1 زائد 20 كيعطينا 21. اكس 0 اكس 1 اكس 2 اكس 0 اكس 2 اكس 1. كنتمنى انكم تستافدوا معنا في هذا الفيديو هذا. لي زيفي هما هادو افي سبستيتيسيون افي روفوني افي توتال. الانتربريطاسيون ديالهم كما قلنا انه ملي هاد لابيس ديال لي بري مع ان روفوني بقى كونستون، يعني لو كونسوماتور غادي يرفع الوتيره، غادي يهز، غادي يشري لا كونتيتي اكثر وغادي يشونجيها ب 0.93 من لو بيان إيكغيك. وهادو كما قلنا لهم. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف لان هذا الدرس هذا كيتحط ديما في امتحانات. كنتمنى انكم تستافدوا منه وتنشروه تبارطاجيوه مع اصحابكم. عجبكم الفيديو ديروا لايك، ما عجبكمش ديروا ديسلايك. اي سؤال ممكن تكتبوه في كومونتير ولا ممكن تصيفطوا لنا في فيسبوك ونجاوبكم عليه في اقرب وقت ممكن. انا كنتي اول مره كتشاهد هذا الفيديو هذا ولا هذه القناه هذه كامله، ما عليك الا دير ابوني وغدير تفعيل الجرس باش يوصلوك فيديوهات
مقبلة إن شاء الله. دابا بقى لي إلا نودكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.